شو رأيك بفكرة تعدد الزوجات؟ هلا هي حلوة ومو حلوة. حلوة كون واحد يكون مقتدر. تمام. عرفتي؟ يعني يكون مدخوله منيح. ايه. يعني إذا كان مدخوله منيح أنت مع فكرة تعدد الزوجات؟ هلا نوعا ما، يعني فيك تقولي ايه فيك تقولي لا. طيب لا، من أنه ناحية؟ أول شيء إذا كانت الزوجة مخلصة لزوجها ما في داعي. تمام. ينزل حدا محلها أكيد. يعني هي حالات استثنائية فينا نقول؟ هلا بتصير بحالة واحدة، إنه إذا بتكون المرأة ما عم تقدر تلبي لها تلبي الرغبة المضبوطة لزوجها أو تلبي له احتياجاته. هون ساعتها عادي يلجأ لزواج ثاني. صح. تمام. طيب برأيك أنت قديش المهر المناسب للبنت بهالأيام؟ هلا في عالم تطلب ذهب، في عالم تطلب مصاري، حسب. هلا انا كونه انا برايي اذا الواحد طالب السترة مثلا يكون انه المهر هيك يعني معتدل. تمام. يعني قديش اعلى مهر سمعته انطلب؟ اعلى مهر سمعته انا والله ارقام خيالية صراحة. بالدولار، يعني بالسوري، بالذهب؟ لا هلا بالدولار ما سمعت، بس سوري يعني. وشي اللي بيطلب لك سيارة وشي اللي بيطلب لك بيت، عرفتي؟ يعني شغلات بالخيال ما بتصير. يعني برأيك الطلبات كثير عم تكون غير منطقية. تمام. وعم تخلي الشاب غير قادر انه يتزوج؟ هذا الحكي انه انني كمان يعني اللي رايد السترة مثل ما قلت لك بيوفق. شو بتوجه طيب كلمة للصبايا اللي عم يطلبوا هيك مهر عالي؟ الله يهديكم مشان ما تعنسوا. الله يهديكم مشان ما تعنسوا. طيب شكرا كثير لك.